يا هلا هلا هلا، ازيكم يا اخواتي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. انا النهارده هشرح لكم ايه افضل الخطوات وايه افضل الادوات اللي تستخدمها عشان تحسن حظك في باكج تشابي الونسو واوليفر كين. وتعالى معايا تابع الخطوات ويلا بينا يلا بينا. واول حاجه معانا يا حبيب قلبي ان انت هتشتري لاعب بيزك عادي او اي لاعب عندك انت مش محتاجه، وهتحطه في تشكيلتك الاساسيه وتحطه في المركز اللاعب اللي انت نفسك فيه. انا مثلا نفسي في زانيتي فهحط لاعب باك شمال. وبعد ما بتحط اللاعب في تشكيلتك يا حبيب قلبي انت بتاخد اللاعب ده وبتبيعه او بتعمل له ريليز، ان هو ان انت خلاص بتبيع اللاعب ده او بتمسحه من عندك من التشكيله، فبيكون في فراغ في مركز اللاعب اللي انت عايزه ده. فاحنا كده كاننا بنفهم كونامي بالظبط ان احنا عايزين لاعب في المركز ده، ودي رقم واحد معانا. ويلا بينا هنخش على رقم اتنين. والحاجه اللي رقم اتنين معانا يا حبيب قلبي حاجه كده كنا عاملينها في باكج راؤول لما كنا عاملين ثغره راؤول. ولو ما شفتش الفيديو بتاع ثغره راؤول اتمنى تكون شفته، لانه فيديو اسطوري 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 شغال مع 95% من الناس. الثغره انك بتعمل في الباكه اللعيبه كلها على حسب المركز بتاعهم. فلما انت بتعمل كده انت حرفيا كانك بتوزع اماكن اللعيبه الايبك مكان اللعيبه البيزك واللعيبه الهايلايت، فانت بتشتت اماكنهم في اللعبه. فلما انت حظك مثلا بيجي لك في الخط اللي تحت، انت ممكن يجي لك لاعب ايبك من الخط اللي تحت بدل ما كان يجي لك لاعب بيزك، لا هيجي لك لاعب ايبك او لاعب هايلايت. وكده انت بتحسن فرصه حظك وبتوزع حظك في الباكه كلها بدل ما انت مخلي كل اللعيبه الايبك كلهم فوق. ودي الثغره رقم اتنين معانا. ويلا بينا نخش على ثغره رقم تلاتة، يلا بينا. والخطوه التالتة يا حبيب قلبي ان انت بتقلل جوده اللعبه عندك. فلما انت بتقلل جوده اللعبه عندك كانك بتقول للعبه ان انت جهازك ضعيف. وكمان مع الخطوات اللي فاتت انت كده بتعلي نسبه حظك بنسبه اعلى من 50%. يعني لو انت بتعمل الخطوات دي يا حبيب قلبي انت كده بتعلي نسبه حظك جدا، افضل من ان انت تفتح الباك على طول. معانا الخطوه الرابعه يا حبيب قلبي ان انت بتخش تشتري لعيبه بيزك. ايوه هي خطوه غريبه وجديده في اللعبه، وكنت شفتها مع كذا يوتيوبر كبار من اللي كانوا بيشرحوا من الاجانب، من اليوتيوبر الاجانب اللي بيشرحوا عن اللعبه وان الحظ بيمشي ازاي. انت الحظ مثلا دلوقتي في اللعبه بيمشي ان انت مثلا انت اللاعب ال70 او لاعب ال80 لما تفتح 80 فتحه انت هيجي لك اللاعب الايبك الفلاني. فلما انت هتشتري لعيبه بيزك انت كده بتقلل فرصه ان انت يجي لك لعيبه بيزك لما انت تيجي تفتح بكوينز او لعيبه هايلايت. يعني لو انا مثلا فاضل لي 10 فتحات عشان يجي لي لاعب ايبك، فكده انا فاضل لي مثلا لو انت اشتريت 5 او 6 لعيبه بيزك انت كده فاضل لك 5 فتحات وتجيب اللاعب اللي انت نفسك فيه او اللاعب الايبك اللي الحظ هيجيبه لك. خش على اخر حاجه معانا يا اخواتي، وهي ان انت لما قبل ما تفتح كل باكج ما تفتحش على لعيبه نجوم الاسبوع او ما تفتحش على لعيبه دوري الابطال. ليه؟ لان انت لو جالك اقوى لاعب في الباكج انت كده بتضيع الحظ الحلو عليك، وبتضيع عليك فرصه ان انت مثلا يجي لك لاعب ايبك او يجي لك لاعب قوي. وحرام يعني ان انت يجي لك اقوى لاعب في نجوم الاسبوع وما يجيلكش لاعب ايبك قوي. وبكده نكون وصلنا لنهايه المقطع يا اخواتي. اتمنى ما تنسوش اللايك والاشتراك والسبسكرايب، ودمتم في عون الله.